قالت له سكينة: واه هذاك بورزه، واش بدنا لك خرفان؟ غير جارينا بحال الا غاديين بينا لقلنا ذبحونا، وراه معاك كنهضر. خنزر فينا بشي عينين كيدي بالله يحفظ، بديك الشوفه زمينه. هبطونا مع شي دروج كيبان لينا الظلام، وقفونا حدا واحد الباب فيه واحد الشرجم، فتحوه دخلنا وسد الباب ورانا. طلع علينا براسو من داك السرجم، قالنا هنا فين تبقاو حتى يجي مولاي هو اللي يعرف ليكم. هنا الدبانه الا تزادت خاصنا نعرفوها شكون هي ومنين جات. خلي جوج عيالات تحطوا على ارضنا وجلسوا يبيعوا فيها بلا موجب شرع. رجع سد داك السريجم اللي في الباب ومشى. كيتسمع اصوات ديك البلغه ولا الصباط ولا بوتيو. المهم طولت بوتيو، ولكن فصلتو كي البلغه. درنا بريوسنا فين دخلنا، كانوا زوج سدادر، واحد الزريبيه وواحد الطبيله صغيرة وسرجم دخل الضو. قالت لي حتى كنكونوا شدينا الطريق كنصدقوا نطيحوا في مونتيف كبار. باين ليا هاد ولاد بن داود ما غادي نوصلوا ليها حتى يغفر لينا الله الذنوب، وشوف تشوفي لا وصلنا ليها الا ما يدفنا هاد السلطان حيين. قلت ليها ما حنا على فالك اختي، دابا هاد السلطان بغى يعرفنا من فين جايين، شنو نقولوا ليه؟ خاصنا شي خطه. قالت لي اجي علاش ما نقولوش ليه باللي حنايا من دوك الرحاله اللي كيكونوا في الصحراء وكل مرة فين كتحط بينا. قلت ليها ياه وعلى حالتنا باين علينا الترحال، شوفي انت كي دايرة وانا كي دايرة، كل وحده فينا كتقطع بالابيض يسيقنا زعما. قالت لي وياك حنا منقبات حتى واحد ما شافنا ولا زول غطانا. قلت ليها ويلا امر الخدم ديالو يزول غطانا ويعريو كسانا فين نولي وداده. بقات سكينة غادية جاية كتفكر، شافت فيا وجات قدامي قالت لي الحموم. انا ما فهمتهاش، قلت لها كيفاش الحموم وضحي اكثر. قالت لي نطلعوا ريوسنا بالحموم انبانوا اللي ما غسلوا حكو شهوره ودهوره. قلت ليها اييه وفينا هو هاد الحموم منين غنجيبوه؟ قالت لي اجي نقول لك. وقربت الودنيه قريب من القصبة كان عود بيض شعرو طاير مع الريح، فوق منه راجل طويل بركبته وهيبته تقول غير شي فارس مغوار. تفتحات ليه البوابة اللي شافو من الحراس كيحييه، دخل غادي بالعود ديالو حتى غبر. انا كنت كنعيط من السرجم ومتكيه، هذاك العساس هذاك اي جا واحد ماشي بحال هذاك اللي جابنا زعما. جاوبني قال لي ياك لاباس شنو كاين؟ قلت ليه عافاك هاد البيت راه بارد والبرد علينا وما لابسين والو من غير حايكنا، الا جات على خاطرك شي مجمر ولا فاخر نسخنوا به الله يسترك. بقى كيشوف فيا، رد السرجم سدو ومشى. درت عند سكينة كنشوف فيها، قلت ليها باين هاد ال plan ما منو والو. يلا كملت هضرتي تفتح الزكروم ديال الباب ودخل داك الحارس هازيد في يديه بحال ال vase فيه 5 د العواد كبار شالين، حطهم وخرج سد علينا. قالت لي جاب لينا العواد اش غنقجدروا بيهم، خاصنا فاخر نتمرمدو فيه. قلت ليها انت غير سكتي. مشيت لداك ال vase كنصوت عليه حتى طفى بمشقة الانفس. شفت جهة سكينة قلت لها واجي وانتي واقفة نباتو هنا وحيدي داك النقاب يلا ما عندناش الوقت. في واحد القاعة كبيرة كلها كتب، بيرو في القهوي، كان واقف نفس الشخص عاطي بظهره داير يديه وراه لابس لبسه كحلة حتى دق الباب تفتح ودخلوا جوج حراس حناو الراس ونقز واحد فيهم قال ليه مولاي دوك البنات اللي امرتينا نجيبوهم جبناهم. دار وبانوا ملامحه اللي كلهم رجوله، لحية لونها قهوي داكن، عينين حادين، البشرة بيضاء، الفم مرسوم، سنانو ما كيبانوش حيت ما كانش مبسم. قال ليهم جيبوهم لهنا، حضروا راسهم قالوا له واخا مولاي. ردوا الباب وراهم ورجع لنفس الوضعية اللي كان فيها. ما تعطلوش حتى كيسمع الغوات والصداع، تفتح الباب ودخلونا انا وسكينة كنتركلو. قلت ليه طلق ولدي طلق، راني قد امك يا حسرة، راني كبه من الشيب، ما بقيتو تحترموا لا كبير لا صغير، الحياة والحشمه داروا جناوح وطاروا، الجار دعا جارو وحتى من الفار تلف على غارو. قالت لي سكينة وامي قولي لهذا يطلق مني. وانا نسمع صوت مجهد بحال الزلزال زلزل القاعة، قال سكات ما عنديش حمام هنا. درت انا وسكينة كنشوفوا شكون اللي هضر زعما، بقيت غير مبلقه. شفت جهة سكينة لقيتها حوالت، نغزتها بيدي، شافت فيا خرجت فيها عينيا. قال لينا نتوما سيروا قال ليهم هما، قال لهم سيروا حتى نعيط ليكم. حضروا ريوسهم دوك الحراس وتموا خارجين راجعين باللور. نقزت سكينة كتوشوش، قالت لي شفتي كيف كيتمشاو بحال بوجنيبه كاع هادي خلعه فيهم. هو يقول ممنوع شي واحد يهضر هنا حتى نعطيك الاذن باش تهضري. شافت فيه قالت ليه ولا واه ياك ما حتى الهوا ما نشموه، وهادو جايبيننا مجرجرينا بحال البهايم لايحيننا في حبس بحال الا قاتلين روح. منصور هز حجبانو كيشوف فوق صحية جبهة سكينة. انا عييت نغمز شكون داها فيا، خلاوها ناس زمان، عيات امك الحمق ما تعدش شاربها. قال ليها من جهتي غير قطعية. قال ليها واش عارفه راسك مع كتهضري ولا لا؟ واش عارفه راسك فين راكي انتي؟ وما عارفاش اللي دخل جديد لهاد المدينة خاصني نعرفو. قالت ليه تقول داخلين الاراضي العثمانيين. قال ليها لسانك خاصو يتقطع، عرفي تحترمي سيادك. قالت ليه سيدي وسيدك رسول الله. نقصت باش نقطع هاد المعركة هذه قبل ما تصيفطنا سكينة للحبس المؤبد. قلت ليه علاش ولدي، حنا فين كاينين وشكون نتوما؟ خدا منصور نفس طويل كيطلع بصباع رجليه ويهبط بهم، عاد جاوبني قال لي نتوما في ارض ولاد خلف، وانا حاكم هاد الارض، واللي كيدخل ليها ويخرج منها كتكون تحت الامر ديالي. ودابا شكون نتوما ومنين جيتو؟ قلت ليه شوف السي منصور، حنا غير حال جايين من حميد الغزلان، بقيت غير انا وبنتي هاد الهبيله اللي كتشوف، ما ديش عليها لسانها مبري منها، ما عندنا لا حنين لا رحيم. راجلي الله يرحمه كان يبيع في التواب وخلى لينا شي رزيق من التواب ومن هاد الحرير، ولينا كل مرة في السوق كنبيعوا فيهم باش نترزقوا، وعمر شي حد جرى علينا ولا سولنا منين جينا. طلع حاجب وبقى كيشوف فينا وحده بوحده، قال لي انتي موت هادي العجب، كتبانو قد قد في العمر سبحان الله. قلت لها وليدي الحمد لله كنشربوا حليب النياك الجمال وكثرة الخضرة داكشي باش الواحد كيبقى شاد في راسو شوية. قال لينا حيدوا النقاب. قالت لي سكينة وقلت الحياة هذه امي. قال ليها شنو قلتي ما سمعتش مزيان؟ قلت له ولدي ما مولفينش نعريو على وجهنا للناس غراب. قال لي قلت لكم حيدوا النقاب. شفت في سكينة وشافت فيا، هبطنا النقاب بشوية على ريوسنا. شاف فينا مولاي منصور بشوفه ديال الاشمئزاز من المنظر ديالنا، كلنا حموم ريوسنا وطالعين للسما وكلهم غبرة. قال لينا غطيو ريوسكم تشوفكم الغنم مطرعه. قالت ليه هو المعيور هذا امي. دار شاف فيها منصور قال ليها انت ما نسمعش حسك، دايرة بحال الدبانه كتظني. وجه كلامه ليا وقال ليا ودابا فين الوجهة ديالكم؟ قلت ليه تيقولوا لينا كاين شي دوار هنا قريب، ناسو ملاح وكيقبلوا بالضيف الله، وفيه البيع والشراء على الجهد. نعتو لينا غير الناس، كنا ناويين نباتوا هاد الليلة هنا والغد ليه ان شاء الله نشدوا الرحال ليه. قال لي اش من دوار هذا؟ قلت ليه دوار ولاد داود. قال لي دوار ولاد داود ارض مولاي السلطان قاسم. قلت ليه ما عرفتش والله، انا غير نعتو ليا. شكون هاد السلطان ولدي؟ بغيت ناخذ معلومة واش غاديين في الطريق الصحيح. قال لي السلطان قاسم العم ديالي. حسيت بالشهقه ديال السكينة وريقي نشف. قال لي على العموم غتبقاو هنا هاد الليلة وان شاء الله غدا نصيفطكم لولاد داود ومرحبا بكم، حنا ماشي من عادتنا نهينو الضيف. سكينة حضرت راسها وبدات كتقمقم. قلت لك قال لك ما كتهينوهش، وهو من الصباح كيمرمد لينا في كرامتنا، ما ماتش غا خرجوا مصارنو. قال ليها كون ما جاتني امك كبه من الشيب انا نعطيك جوابك، دابا يمكن لكم تمشيو. بدا كيعيط مسعود مسعود. تفتح الباب ودخل واحد الخدام. قال ليه نعم مولاي. قال لي تدي لاله نجمه وبنتها البيت ضياف، حط لهم ما ياكلوا حتى الغدا ان شاء الله. قلت ليه الله يرحم والديك اسيدي، الله يكثر خيرك. درنا بجوج حادرين الراس ومنصور متبعنا من اللور. دانا مسعود في واحد ال couloir، تلقات ليه واحد السيدة بتكشيطه طويلة كبيرة في العمر، وقف واحد الراسو. قال ليها لاله راويه. قالت ليه مسعود فين غادي وشكون هاد العيالات؟ قال ليها وصى عليهم مولاي باش يباتوا هاد الليلة حتى الغد ويشدوا الرحال، هادشي اللي قال ليا. قالت ليه واخا ديهم لبيت الضياف ووصي الزاهيه توكلهم، وحتى الا بغاو يغسلوا نديهم للحمام القصر. قال ليها واخا لاله. حنا ما هضرناش، حضرنا راسنا وزدنا خلفه ورا مسعود. دانا لواحد البيت، دخلنا داير بحال ديال السلاطين. قال لينا مرحبا بكم، بقاو هنا ارتاحوا بين ما جابت لكم الزاهيه ما تاكلوا. وخرج وخلانا بلا هضره. يلا غنهضر انا حتى كنحس بشي حاجة تلاحت من السرجم. قفزت وغوت، سديت على فمي اللي يسمعونا الناس. كانت قطة كحلة دايرة سلسلة في عنقها، تقابلات معايا كتشوف فيا شوية ولا تبان ليا امراة كحلة. نطقات وقالت راضية قالت لك البهيمة ومن هاد الحرير تلقايهم عند الشجرة اللي حدا الساقيه، تما الحراس فين حطوهم عليهم الامان، ومرادك راك غادية ليه، ما بقالك والو، قربتي توصلي ليه، غير لسانك لجميه وعقديه عقده صحيحه لا يعود عليك بفضيحه، وهذا المقصود. بلغيه لصاحبتك انا مشيت. رجعت نقزات منين جات ومشات. قالت لي يا سكينة الله يا ربي الله مت بالخلعه. شفتها دخلت وخرجت تكون مشى من مشاش داك المنفوخ. قلت ليها هذه مبعوث من راضية، قالت لك بقيت تسدي فمك لا تخرجي علينا، وبهمتنا لقاوها عند الشجرة اللي حدا الساقيه. تفتح الباب، دخلت واحد الخادم حطات لينا الصينية كلها ماكله، تبسمت لينا وخرجات. دخلت راويه عند ولدها، دار شاف فيها، جابات ليها يديها. قال لها امي امتى جيتي؟ قالت لي هذا با منصور. شكون هادوك جوج عيالات؟ قال ليها من رحال كيبيعوا ويشريو وقاصدين دوار ولاد داود يبيعوا ويشريو. بيني وبينك ما ارتاحتش ليهم، واخا هكاك داكشي باش قررت واحد القرار. قالت لي شنو هو؟ قال ليها انا اللي غنديهم بيدي لولاد. لدوار ولاد داود. قالت لي كيفاش ولدي، علاش شكون هاد العيالات وشنو حكايتهم؟ مادام انت ما تيقش فيهم ما كاين لاش تخليهم هنا، كون صيفطيهم وزيدوا انت بقدرك وقامتك تديهم. قال لها لا امي ما غنديهمش، ولكن غنتبعهم، ما عرفتش وراهم شي سر، ما عرفتش علاش احساسي منبهني منهم. واللي كنعرف على الرحال كيلبسوا ملحف ماشي حايك صويري امي، وانتي عارفاني الواحد اللي كنشك فيه ضروري تكون وراه شي حاجة، وهادو وراهم سر وضروري نعرفو. قلت لها الله يا اختي الله، يلاه كنحس براسي كليت ديال بصح. قالت لي الحمد لله، واخا سعرني داك بالمنصور الاخر ولكن دارها زوينة، ما بيتناش في الزنقة، ليلة فابور والماكله فابور، اجي زعما يكون تيقنا. قلت ليها ما عرفتش نكذب عليك، ما مرتاحاش لهاد الجلسة ديالنا هنا، انا كون لقيت زعما عندنا منين نهربوا كون هربنا. قالت لي من نيتك، حنا غير هاربين بحال المحبسيه، عايشك اختي خلينا مركنين وهانيين. قلت لها غير صبري دابا تشوفي وتقولي نجمه قالت. جاوبنا واحد الصوت ثالث، قالت لنا نجمه عندها الصح، درنا بجوج. قلت بسم الله الرحمن الرحيم. قالت لي سكينة ذكرنا السمن والعسل، شكون هادي تاني مع من كتهضري؟ قلت ليها القطة ديال قبيلة، انت غير شوفي وسكتي. قلت لها وانت شنو بغيتي تاني، اتبقاي تخرجي لينا كل مرة، بغيتي تقتلينا بالخلعه؟ قالت لي راضية كتقول لك حداو من مولاي السلطان حيت ما تيقكمش بجوج وناوي يتبعكم، ردوا بالكم وعرفوا اش كديروا، هذه اخر مرة نبان لكم. دغيا طارت من السرجم. قالت لي سكينة شنو قالت؟ قلت لها انت مادام ما سمعتيهاش علاش غوتي في الاول؟ قالت لي غوتي انتيا وغوت انا، وزيدون خلعاتني وهي عينيها كيبري وطيراتني. دابا خلينا من هادشي، اش قالت لك؟ قلت ليها اللي قالت لك هو اللي كاين، اللي قلت لك هو اللي كاين، مولاي السلطان شاك فينا وناوي يتبعنا، شنو غنديروا دابا، منين نهربوا؟ يلا فكري معايا. قالت لي شوفي ها انتي، حنا ما غاديش نهربوا، نباتوا هاد الليلة ونكملوا على طريقنا غدا. عند بالو ما عارفينش، المهم عندنا حنا هو يورينا طريق الدوار فين جات، وديك الساعة نشوفوا شي حيله اللي تفكنا منه. قلت ليها عندك الصح، خصنا نفكروا في شي حيله كيفاش نتفكوا منه. راضية قالت لنا ما نتيقوا في حد، وباش عرفنا السلطان قاسم عمو، شكون قال كيكذب علينا باش يعرف شنو تحت راسنا؟ قالت لي واخا هكاك اختي تيتيز، كون كان في مراكش شي واحد بحالو كنت ديتو. سرحات بخيالها حتى قفزتها. قلت ليها عمي سرحان توقدي معايا الله يخليك، وانت بديتي تخيطي وتفصلي غير بوحديتك ثاني. قالت لي حتى الخيال ما تخليناش نسرحوا على خاطرنا، تبعني حتى في الحلم. شوفي دابا ما عندك لاش تبقاي تفكري، نعسي خلينا نرتاحوا حتى الغدا ويحن الله. اتكيت حدا سكينة كنشوفو في السقف حتى ما عقلناش امتى نعسنا بالعيا. فيقنا غير الدقان في الباب، قفزت من بلاصتي نعاسي خفيف. قلت شكون؟ جاوبتني انا الزاهيه، ممكن ندخل؟ قلت ليها واخا. نضت درت النقاب ولحت على سكينة الغطا ومشيت فتحت الباب. قالت لي جبت لكم العشاء تعشاو، مولاي السلطان وصى عليكم. قلت لها الله يكبر بكم ويكثر خيركم. مدات لي الصينية شديتها من عندها حطيتها وهي واقفة كتشوف فيا وتطلع على سكينة. قلت لها بنتي مع الطريق نعسات مع العيال ديال الطريق، نعسات مسكينه ونعاسها ثقيل، الا ما نوضتها بالجديب والرغيب ما كتبغيش تنوض. قالت لي الله يخليها لك، انا خرجت، الا احتاجيتو شي حاجة عيطي ليا، ولا بغيتو تدوشو كاين حمام القصر. قلت لها ربي يخليك اختي، حنا مولفين هكا ما كنشوفوا الماء من العام للعام. الزاهيه بقات معجبه مني، دارت وخرجت مع الباب. قلت لها يا ربي السلامة على برقاقه، بغات تدي الخبار. درت عند سكينة، سكينة سكينة نوضي تعشاي نوضي. قلعت الغطا عليها وشعرها للسما طالع. قالت لي شنو واقع تاني؟ قلت لها نوضي تعشاي. جات ديك خدامتهم الزاهيه جابت العشاء، بقات واقفة كتبرقق بغات تدي الخبار. ناضت هي جلسات حدايا كتجمع في شعرها. قالت لي تلقايهم هما اللي مصيفطينها باش تدي ليهم الخبار. بدينا كناكلو شبعنا ورجعنا للور. قالت لي نجمه واش عندهم الطواليت؟ قلت لهم مالهم يكونوا كيديروها في الخلا، علاش مالكي؟ قالت لي محصورة، علاش شنو نكون باغية الطواليت؟ جوج مرات وانا كنديرها ورا الشجرة، اتربى فيا البرود اختي. قلت ليها ويكون جبنا معانا glace ولا les couches، ولكن غندير ليك دابا. يلا نشوفوا ديك الزاهيه تورينا الحمام. رجعت نقابي وسكينة دارت ديالها، فتحنا الباب كنطلو يمين وشمال، خرجنا لل couloir اللي كان كله لمبات معلقين. وقفت علينا الزاهيه بحال قبه الرواح. قالت لينا شنو خصكم؟ قلت ليها كنا كنقلبوا عليك، عافاك بغيناك تورينا حمام، ماشي فين نغسلوا، لا راكي فهمتيني. قالت لي فهمتكم، تبعوني. تبعنا ديك الزاهيه وحنا كنبرقوا في القصر اللي كان شهوة منه، البيبان مشابهين مع بعضياتهم، حتى وقفاتنا عند واحد الباب. قالت لينا هذا هو الحمام، الا بغيتو شي حاجة ثانية عيطوا ليا. قلت لها الله يكبر بك. فتحنا الباب ودخلنا، درنا. تبهرنا كلشي من النحاس. قضينا غرضنا وخرجنا، ما كان حتى شي واحد. تمينا راجعين وشادين على نقابنا. وقفت سكينة وانا مشيت درت لقيتها واقفة، ما عرفتش فين كتشوف. رجعت عندها كنجري، قلت لها مالك وقفتي؟ قالت لي شوفي يا اختي الوقفة، شوفي دابا هذا يكون مزوج. شفت فاش كتشوف كيبان ليا السلطان منصور واقف عند البالكون قابل مع السما. قلت ليها اختي واش بنت لك عدول؟ باش عرفت انا واش مزوج ولا ما مزوج؟ انا قلت يمكن يكون مزوج، السلطان ما كيبقاش بلا زواج، كتزوجوا مواتهم بكري. قالت لي سكينة حطمتيني في هذه الساعة والله. جريتها من يديها قلت لها زيدي، انت راه بغيتي تفضحينا، زيدي. جريت سكينة ومشينا دخلنا للبيت. السلطان اللي حس بيهم وسمع نص في كلامهم، الشك ديالو زاد ال double ولا عنده يقين انه راهو بشي حاجة وماشي امه وبنتها. علاش يكونوا كذبوا عليه زعما؟ شنو موراهم؟ شكون مصيفطهم؟ ولاش قاصدين دوار ولاد داود؟ حلف ما يهنا ليه بال ولا يرتاح حتى يعرف. اصبح علينا الصباح، غير دخلت الشمس توكدنا، جمعنا وطوينا ودورنا علينا نقابنا وخرجنا من البيت. كانت بحسو بحال الشفاره. خرجنا على برا، الحراس واقفين. وقفنا مسعود: هادوك خياتي بجوج فين غاديين؟ قلت ليه علاش ما فراسكش؟ مولاي وعطانا الاذن باش نمشيو بحالنا، وكيف كيقولوا ضيافة النبي 3 ايام، والله يرحم من زار وخفف. ودابا حنا غاديين فحالنا، الله يكبر بكم، ضيفتونا وكلتونا ونعستونا. قال لي ومولاي شافكم فاش خرجتو؟ اتجه الصوت منصور من اللور، قال ليه شفتهم وانا اللي عطيتهم الاذن، غير فتح ليهم الباب وعطيهم السلعه اللي هزيتو ليهم. قلت الله يرحم الوالدين مولاي، الله يكثر خيرك، الله يعطيك من ويتي في خاطرك مولاي. قال لي شفتك ما سولتيني علاش على الطريق باش نعرفوها. انا تصدمت ولكن داركت راسي. قلت ليه ياك مولاي قلتي يمشي معنا العوين؟ قال لي ياه بصح، ولكن في بلاصة العوين انا نعطيكم واحد المخطوط يوصلكم لمقصدكم، صيفطي بنتك تجي تديه. نغزت سكينة ومشات جهته كتخنزر فيه، مد ليها المخطوط، شداتو في يديها ودارت. قال ليها ما كايناش شكرا في قبيلتكم؟ دارت عنده كتشوف فيه، قالت ليه شكرا. رجعت عندي، فتح لينا مسعود الباب وعطانا رزمه اللي كان فيها الحرير وزدنا خلفها مع الطريق. منصور النغمة صوت سكينة ما تنساتش ليه، هنا عرفها غير كتمثل حيت هضرات معاه بصوتها الطبيعي نسات. مسعود خرج ليا العود الصغير ديالي وبغيت توجد ليا المونه دابا النيت، مفهوم؟ قال لي واخا مولاي. خرجت انا وسكينة وشدينا الطريق كنقلبوا على الساقيه اللي قالت لينا راضية، حتى لقيناها حداها شجرة والحمار ديالنا كان واقف. فكينا الحبل وشدينا الطريق، كل دقيقة كنت حنا ندور ونشوف واش شي واحد تابعنا. قالت لي سكينة ما شفت حتى واحد تابعنا. قلت له مالو غيتبعك دابا، هو حاف في الطريق شوية وتلقاه يخلط علينا. اري داك المخطوط لهنا نشوفوه. فتحنا المخطوط نشوفوه وهنا كانت المفاجاه. قالت لي واو واش هذا قصر؟ قلت لها لا، هذا الحبس ديال عكاشة مثلا، ما كتشوفيش فيه قداش؟ واو داير بحال داكشي ديال الف ليلة وليله. قالت لي على الله نلقى فيه زهري. قلت لها انت فين ما مشينا باغية زهرك، على قد لحافك مد رجليك حبيبتي، بقاو لينا غير السلاطين دابا. حلي معايا مخك مزيان، منين نوصلوا لولاد داود خاصنا اول حاجة نخرجوا ونتعرفوا على الناس ونقلبوا على شي بلاصة فين نجلسوا، حيت غنطولوا عاد زعما غنطولوا تما، عاد ديك الساعة نوليو نخرجوا نبيعوا التواب والمنادل باش يضيع صيتنا في الدوار ونوليو مشهورات، كبير والصغير ياخذ من عندنا وشهرتنا توصل للقصر عند السلطان الكبير باش نقدروا ندخلوا للقصر. فهمتي الخطة بحالاش؟ قالت لي دقتك وفهمتك، غير سير على الله. كملنا الطريق والسلطان منصور تابعنا من اللور، النص في هضرتنا سمعها، وهنا زاد اصراره وعزيمته باش يزيد يكمل في الخطة ديالو حتى يعرفنا علاش ملويين. قالت لي سكينة نجيمه نسولك فايته سمعتي بحكاية هاينه واش عشاك الليله؟ قلت ليها ديال الغول، كانت كتعاودها لينا جداتي الله يرحمها. قالت لي عاوديها لي الله يحفظك، حنا غاديين غير باش نكسروا الملل وصافي. قلت ليها واخا لالا. كان يا ما كان في تاريخ العصر والاوان، في واحد الدوار صغير عايشه واحد البنت زوينة مع باها وخوتها امها، كانت عزيزه عليهم قطرة من العين، كانت مخطوبه لولد عمها اللي كتبغيه. واحد النهار خرجت هي وبنات الدوار يجمعوا الحطب، وهما كيجمعوا فيه تلهاو راح الليل، البنات زربانات رجعوا لديورهم. هاينه الحطب اللي جمعات كانت فيه حديده ثقيلة، الشي اللي خلاها تعطل. مشاو عليها البنات وفي الخلا بقيت كنعاود لسكينه على خبيرت هاينه حتى وصلنا لواحد القديه عالية، تما ريحنا وتحت واحد الشجرة جلسنا ناكلو. كلينا الماكلة اللي كانت عندنا في الشواري، مسحنا في فمنا وهي تنطق سكينه. قالت لي نجمه غني لينا. قلت ليها هكاك وتانا غير الغنى، اش خصك العريان خاتمه مولاي، زيدي. وكان نكملوا الطريق قبل ما يطيح الظلام ونعطيو قفانا للسما عاوتاني. كملنا طريقنا واللي خفنا منه طحنا فيه. قالت لي وها هو راح الليل. قلت ليها عمى بنعمه اللي كيشوف الغيام في السماء وكيدير حيكو في الماء هي ديالنا. كون غير بقينا في بلاصتنا، نصبنا دوك الخوامي اللي خدينا وبقينا تما بعد الامان. جاب الله الخلا والقفار، كون كنا في المدينة كون داروا بينا الدياب. يلا كملت هضرتي حتى كنشوف الغاشي دار بينا 6 ديال الرجال. دورت عيني عليهم، كيبان ليا جوج اخرين جايين وشادين شي واحد في يديهم ضاربينو. حققت مزيان، ما يبان ليا غير السلطان منصور. بداتو تكلم واحد فيهم: شكون نتوما وشنو كديروا في هذا الليل وشنو هازين معاكم فوق ديك البهيمه؟ باينة ماشي من هنا. سكينة حسيتها كترعد، تشجعت وهضرت. قلت ليها انا خالتك نجمه وهذه بنتي، هازين معنا عشوب ديال القبل والحكه والصيبان وجدام، الله يحفظنا ويحفظكم. تقدم منهم دوك الجوج اللي كانوا شادين السلطان. شفتو سكينة يلا غتهضر، نغزتها سكتات. نقز لي شاد منصور، قال ليه: سيدي، هاد السيد لقيتو وراهم هو وشانو وباين عليه عنده. قلت ليه ناري تلقاو ولدي تلقاو. جاوني داك اللي سولني، قال لي علاش كتعرفيه؟ قلت ليه مسكين هذاك السيد راه مريض بالحكه والجدام، الله يحفظكم، واللي مسو يتعادى منه. عاد كنا في الدوار ديالهم داويناه هو وخوتو. طلق منه هذاك دغيا طاح حيت كانوا ضاربينو لوجهو، وبداو كيبعدوا علينا واحد بواحد، ما زادوش الهضرة معانا، خلاونا وهربوا سالتين خايفين لا نعاديوهم. قلت ليها سكينة اجي معايا نهزو هاجي. مشينا حدا منصور، بدينا كنتعافروا معاه، مع هو ثقيل، جرينا حدا واحد الشجرة جلسناه تما. هزيت قرعه ديال الماء رشيتو بشوية منها، بدا كيحل في عينيه، بغى جاي يتحرك، شد في راسو من اللور. قال لينا شنو واقع؟ قلت ليه انت ولدي اللي شنو واقع ليك؟ هذا غير السلطان يا حسرة، خاصك تكون معلم كاع الفنون ديال القتال وتدار معاهم وانت تضربوك تحتي. علا فيا حاجبو، قال لي منين جاني واحد فيهم face راه ضربت معاهم، اما منين كيجيك الغدار من اللور ويغفلك فهذيك حاجة اخرى. قالت لي هناري جاوك من اللور ضربوك، شفتي يا امي ظلمتيه داكشي باش كيتوجع، واجي وانت شنو كدير في هاد الخلا وفي هاد الليله؟ قال لي ها كنصيد، من عادتي كنخرج نصيد. قلت ليه والحمد لله اللي لقيتيني مازال في هاد النواحي، كذبنا عليهم حتى هربوا سالتين. قال لي هي من عادتكم الكذوب. قالت لي سكينة الناس في الناس والقرع في مشيط الراس، ها يلاه فكيناه. قال لك مالفين بالكذوب. قال لي انا غير سولتك ماشي حكمت وماشي قلت نتوما كذابات، ما تخلطيش بين شي وشي، وعلى العموم شكرا لكم. قلت ليه وما ينسى الخير غير ولد الحرام، وانت تهليتي فينا ودرتي فينا خير، هذه اقل حاجة نديروها معاك. حتى هاد الليلة نباتو هنا، الا بغيتي بقى معانا حتى الغد ان شاء الله وسير اش بان ليك؟ قال لي يا لاله نجمه ما نرداش في وجهك. في خاطرو قال مزيان نيت باش نحضيكم اربعة الشلاهبيه. وحتى انا قلت في خاطري داكشي اللي في راسك هو اللي ما غيكون غير بلاتي. قلت ليه مرحبا مرحبا، اشعل هو العواد باش ندفاو من البرد الخلاوات. تجمعنا على ديك العافيه، كل واحد شاد خبيز في يديه وكياكل. نقز منصور قال لنا اللي يحقق في الملامح ديالكم يقول غير بنات هاربين من المدينه. انا بقيت كنبلع فريقي، قلت ليه علاش ولدي ملامحنا باينين وحنا في نقابنا مغنبرين؟ قالت لي سكينة هذا تلاف امي، ما بقاش كيفرق بين دوك اللي عنده في القصر وبين حنايا، اللي شاف شي حاجة يقول الله يستر. قال لنا لا ماشي هكاك، غير القد ديالكم بعض المرات كتبانوا خواتات ماشي كيف شي ام وبنتها. قلت ليه حنا مولاي كيزوجونا اهلنا بكري باش نولدوا وليداتنا بكري، اما ما بيننا وبين المدينة غير الخير والاحسان. قال لنا مزيان، رجع سكت كيفكر. رجعت انا وسكينة باللور، حطينا راسنا على الشجرة، داتنا عينينا، غير سكينة اللي داتها في الصراحه، اما انا درت راسي غير ناعسه ومقابلاه بنصين كيفاش كيشوف فينا وحاضينا. الدقة اللي خدا على راسو دوخاتو شويه، رجع باللور وتكا مقابل مع السما، حاط يدو على كرشو كيرمش حتى داه النعاس ونعس. بقيت مقابله حتى عرفتو غرق في نعاسو. درت عند سكينة كنفيق فيها ويدي على فمها، عارفاها اتفضحنا. غير فاقت درت ليها بالاشارة تسكت وتنوض ورايا. نضنا بشوية حيدنا بلا غينا، فتحت الحماري وبشويه بدينا نتسلتو من حداه، نتسلتو حتى بعدنا، والعافية اللي كانت شاعله كتبان ليا بعيده. عاد لبسنا بلا غينا وكملنا الطريق. قالت لي سكينة الله يا ربي واش نبقاو غاديين في هذا الليل؟ شدني النعاس وكنت نعسه حلوة حتى فيقتيني، اش بغيتي عندي؟ قلت لها اللهم نستغلوا الفرصة وهو ناعس ولا حتى يفيقوا ما نصيبو كنديروا نزاقو. وصلنا حتى حدا واحد البحيرة، جلسنا نرتاحو، غسلنا رجلينا وجهنا من داك الحموم، عاد رجعنا بحال بنادم. قالت لي نجمه شعرك رجع كيف كان، هذا كيعني؟ قلت ليها كيعني قربنا للدوار وقربنا الحنانه. قالت لي فيا الناس اختي والله عييت ضروني رجليا. قلت ليها واخا اجي نرتاحوا شوية ونتكاو والصباح نكملوا. داكشي اللي درنا، تكينا تحت واحد الشجرة قصيرة ونعسنا حتى للصباح. غير بانت خيوط الصباح والشمس بركات، فاق السلطان منصور كيحك في عينيه بالخف، جلس كيدور راسو، كتبان ليه غير العافية د البارح اللي طفات وهو بوحدو اللي كاين. طلع ليه الدم كيضرب برجليه، كيفاش داروها به وهربوا وخلاوه، ما كانش عليه ناس، عمر شي واحد دارها به حتى لهاد الجوجات ما يمكنش. اما انا وسكينة كنا فقنا الصباح، فقنا في الصباح بكري، كلينا شوية وشدينا الطريق تاني. هاد المرة الطريق اللي شدينا اولها كان غير خلا وتراب، مرة مرة كتبان لينا شي شجرة، شوية شوية بدا يبدا لينا الزرع والربيع والخضوريه، تقول داك الشيء مصنوع ماشي بصح. انا كنحس بوجهي رجع كيف كان، كل شيء فيا رجع لطبيعته، وكنتنفس مزيان مع الشميشه كتضرب ليا في عينيا اللي كانوا خضرين ورموشها طوال بلا مكياج بلا والو. قالت لي ما كرهتش، قالت لي سكينة ما كرهتش نسكن هنايا، نصبح على الطبيعة ونمسي عليها. قلت ليها حتى انا سبحان الله، كنا في الخلا ودابا شوف هاد الخضوريه ديال الله. جلسنا فوق واحد الحجرة باش نرتاحوا كنتاملوا هاد الخضوريه. واحد الطريق بعيدة كتبان ليا شي حاجة دايزه بحال شي طوموبيل، دخلني الشك، ويلي طوموبيل في هاد البلاصة ما يمكنش، يمكن كنخرف. فيقاتني سكينة من السهوه ديالي، قالت لي شوفي يا نجمه الطيور على الاشكال والفراشات، زعما تكون هذه هي ولاد داود؟ الا كانت هي راه لا علاقة لسميتها بها. قلت ليها المخطوطه هادشي اللي فيها، نزيدو القدام ونشوفو شنو غنلقاو. رجعت بعيني لديك الطريق ما بقى بان ليا والو، تعوت من الشيطان ونط جريتها اللي كان عاجبها هي الحال وما كرهتش تبقى ليا تما. جرينا حمارنا وكملنا الطريق، طلعنا لواحد الجبل اللي كان مرسوم في المخطوطه، كان عالي بزاف. مرة مرة يوقف لينا حمارنا ويتم راجع باللور، كترجع سكينة من اللور دفعو وانا نجرو من القدام. عذبنا وما عرفنا مالو، عكس بقينا معاه حتى توقف بينا فوق واحد الهبطه. سكينة وقفات عينيها كيبريو وكتشوف ورايا، قالت لي يلا حركي، مالك تسمرتي تحركي. هزت صبعها شيرات ورايا، قالت لي شوفي. درت وانا بقيت حل فمي وكنشوف شي حاجة واعرة بزاف ورا الجبل. كانت مدينة صغيرة، اللي خطف انتباهي هو القصر ديالها كيفاش كان بحال ديال هاد العثمانيين، كيفاش الشجر الخضر اللي محاوطو كان عالي بزاف. قالت لي واخيرا وصلنا نجمه وصلنا، وكانت محمسه. قالت لي يلا يلا يلا، قلت لها سمي الله بعدا وما ديرش رجلك اليمنى. قالت لي يا بسم الله. برجلنا اليمنى دخلنا ولهاد المدينة كان مقصودنا. في واحد الدار خارجه على الدوار بعيدة كانت واقفة مرا لابسه الاحمر، واحد الشال دايرة على راسها بحال السلهام، عينيها كيخلعوا كلها كترعد وتغوت. علاش حتى حاجة ما بقات تصدق؟ حنانه اللي كانت دايرة يديها في الحاجة كتصدق. علاش؟ ردات عليها الخدامة اللي معاها، قالت لها يمكن غير حيت ما نعستيش مزيان انا لا حنانه داكشي باش. قالت لها لا لا شي حاجة واقعه، ما يمكنش هاد الايام كلها اللي جربتها نصها يصدق ونصها لا. علاش زعما شنو زعما بديت كنكبر ونخرف ولا شنو؟ قالت لها الخادم حاشا لا، انت يا زينك ما كاينش بحالو في الدوار، وصغرك كيتباهى به الكبير والصغير. دارت شافت فيها قالت لها ولكن زيني اللي كتهضري عليه عمرو ما دور سلطاني، تاج راسي سيدي ومولاي، ما نمشي حتى نخليه يبوس لي يدين ورجلين. حنانه كانت طويلة لابسه تحتيه مع قفطان وكثرة الدوالج والطوانك، عاد الشال اللي دايرة على راسها في الاحمر، قدامها واحد الكميله ديال الطين كتدور فيها وكتلوح واحد الغبار مذهب، وجهها تزنق وعقدت حجبانها ورجعت كتغوت كتنتف راسها وتقطع الشال اللي على راسها. ما يمكنش ما تصدقش حتى هادي، ما يمكنش، شنو واقع ليا شنو واقع؟ دخلت انا وسكينة لدوار ولاد داود، جارين الحمار معانا وهابطين مع واحد الهبطه طويلة اللي دخلتنا للدوار. بانوا الحوانت والناس غاديين جايين، البنات منقبات وكاينات اللي ما منقباتش. حرنا وما عرفنا فين نمشيو ولا فين نحطو، واقفات في وسط السوق اللي داز ما كيشوفش جهتنا. قدامنا واحد المتجر جالسة فيه واحد المراة وحاضيانا من بعيد كتشوف فينا. ناضت من الكرسي ديالها وقربت لعندنا، قالت لينا السلام عليكم، بنتو ليا تالفين، واش كتقلبوا على شي حد؟ شفت فيها قلت ليها لا لا لا، حنا غير جدادات على الدوار، جينا من بلاصة بعيدة، كل بلاد تحطينا فيها ما كيرحموناش من الهضرة، وقالوا لينا هاد الدوار ناس والله يعمرها دار ويستقبلوكم مزيان. ردات علينا مرحبا مرحبا بضيف الله، ايوا. ايوا ارتاحوا بعدا، تكونوا عييتوا. انا خالتكم خناته تاجره في هذا الدوار، ومعروفة انا بوحدي اللي عندي متجر. الاغلبية ديال العيالات كيبيعوا وسط السوق. اجيو مرحبا. تبعناها من اللور، مرا كبيرة في العمر والنور واضح من وجهها. قالت لينا ربطوا بهيمتكم مع هذا الباب وما تخافوا شي، هنا راه ما كايناش السرقة وما كاين لي حاديك ولا ياديك. ربطنا الحمار مع الباب وتبعناها لداخل ديال المحل. عطاتنا جوج كراسة ديال الخشب وجلسنا، لقيناها معمره اتاي. كبات جوج كيسان مداتهم لينا. قلت ليها الله لاله خناته كاس دايزو الكلام. قالت لي قولي لي غير امي خناته، انا النيت ما عندي بنات، راجل توفى شحال هادي، ولد واحد اللي عندي تزوج وهاجر للمدينة وانا بقيت هنا. ايوا ما قلتيش ليا سمياتكم وشكون نتوما منين جيتو؟ قلت لها انا نجمه وهذه اختي سكينه، حنا امي خناته جينا من المدينة، ما عندنا لا حنين لا رحيم. المدينة اللي تحطينا فيها كنلقاو فيها الوحوش، كيشوفونا بنات كيبغيو ينهشوا لحمنا ويديو لينا رزقنا. حنا بياعات وشريات في التوابات ومن هاد الحرير. ايوا اخر دوار وصلنا ليه وصلنا واحد السيد الله يجازيه بالخير بهذا الدوار. قالت لي مزيان من هضرتكم كيبان ليا ما عندكم فين تكونوا. قلت لها لا ما عندناش، الصراحة ما كرهناش نلقاو شي بيت قدنا انا واختي نكريوه وندفعوا جارو ومن غدا ننزلوا للسوق ونخدموا فيه. قالت لي شوفي يا بنتي انا ارتحيت ليكم ودخلتوا الخاطر وربي شاهد ليا، انا بوحدي ما عندي لا حنين لا رحيم، اتسكنوا معايا الا على الماكلة والشراب اللي ناكلو انا تاكلوه نتوما، نحسبكم بناتي وربي شاهد. اما على البيعة في السوق خاصك تشري بلاصتك ولا تشوفي شي حد يخلي لك البلاصة، ولكن انا عندي الحل ان شاء الله، غنخلي لك بلاصتي تولي تبيعي قدام المحل عندي. كي تتشوفي انا تنبيع السواك والحنه وكاع اللي كيخص المراة من الزينة، وانت تبيعي التواب والمنادل. في الاول تلقاي الصعوبة مع النساء والرجال مالي المحل، ولكن ما تخافيش امك خناته هنا. قلت لها لهلا يخطيك امي خناته، ربي جابك لينا كي الميمون. نقزات سكينة قالت لها امي خناته واخا نسولك؟ قالت لها يا بنتي مرحبا. قالت لها فاش كنا جايين بان لينا واحد البني كبير، ما عرفتو قصر ما عرفتو قلعه، واش مهجور ولا شي تمثال هذاك ولا شي معلمه اثرية. بقات كتضحك قالت لها ويلي لا بنيتي هذاك قصر السلطان الحاكم قاسم. ايه يا بنتي حكاية طويلة حتى للدار ونعاودها لكم. داكشي اللي كان. سدات امي خناته المحل وجرينا حمارنا وتبعناها، خرجنا من جهة السوق ودخلنا مع واحد الزنقة، مشينا معاها نيشان، كتبان لينا دار عالية وكبيره تبارك الله، حداها الشجر والنخل كلها سراجم، وبابها داير كبير عنده يد من الحديد. فتحات امي خناته سمات الله ودخلات. قالت لينا دخلوا مرحبا بكم، حماركم خليوه هنا في الدخلة مرحبا. ربط الحمار وتبعناها انا وسكينة داخلين، وكثرت المحابق ديال الورد والغرس معمرين الدار. اللي شاف الدار يقول بحال برا بحال الداخل، وهي الداخل كانت بحال شي جرده، الخصه ديال الماء الوسط والرواقات مدليين. كانت الدار مي خناته كتحمق من الداخل، كتخليك معلي راسك ومنبهر. دخلتنا لواحد الصاله مفرشه بسدادر بالصفر والكحل مبرا. قالت لينا ها نتوما الدار داركم ارتاحوا، انا نمشي نرد الغدا لبنياتي ونجي. مشات خالتي خناتها وبقيت انا وسكينة كنبركو في الدار. قالت لي سكينة دارها فنه حمقاتني وجالسه بوحدها باز ليها والله. اهياتا عندك تكون هذه هي ماما غوله وغتذبحنا انا وياك. قلت ليها لا ما بيناش فيها، وحسيت احساس انه ظريفة بزاف. انا اللي ما كنرتاح ليه دغيا كتنفر خاطري منه. حينا النقاب ديالنا وعرينا على وجهنا وارتاحينا في الجلسة حتى رجعت امي خناته جايبه صينية فيها اتاي وشي حلوة بحال الفقاص والزيت والعسل والخبز. قالت لينا تبارك الله على بنياتي، سبحان من خلقكم غزالات ما شاء الله، يلا دوزو تاكلوا شوية بين ما طاب الغدا. شربنا اتاي مع تقرقيب الناب ورجعت سكينة نفس السؤال، امي خناته ما كملتيش لينا حكاية القصر اللي الفوق؟ قالت لينا ما كاينش الفوق بنتي، كاين عند البحيرة الكبيرة وبالضبط حدا جنان حب الملوك. السلطان قاسم الله يعمر ليه الدار، راجل حقاني كينصر المظلوم ويجازي الظالم، عمره ما ظلم شي حد وكيعطي لكل واحد حقه، كيصالح المخاصمين ويرجع المراة المخاصمه لراجلها وكيتضرب به المثال. سكينة كتاكل وعاطيه ودنيها لامي خناته، صوتها في التعويض زوين كيخليك تعطيها ودنيك وتمشي معاها. اما مراتو لاله بشرى الله يرحمها مسكينه، غير قالت سميت بشرى تبوش لحمي وشفت سكينة وشافت فيا. قالت لينا خناته كانت زينة الدوار، كلشي كيتباهى بالزين اللي عطاها الله وبلطافتها ولسانها الحلو، عمرها اذت شي حد، موتها كان صدمة لينا كلنا. وانا نسولها علاش امي خداتها باش ماتت؟ قالت لي راه قالوا ماتت بحب الملوك كان مسموم. الصدمة كانت كبيرة حيت ماتت هي ومرت ولدها. قالت ليها سكينة علاش ولدها كان مزوج؟ قالت ليها لا ماشي مزوج، ولكن كانوا الوالدين قاريين الفاتحة. ايوا ومن تما ومولاي السلطان قاسم حابس راسو، عمرنا شفناه مسكين. وقالوا فين ما ناض حب الملوك كيحيدوه ويحرقوه، حيت كان السبب في موت مراته ومرت ولده. ايوا مسكينه خلات جوج وليدات بحال فرحات الله يرحمها. قلت لها واش ماتت غير هاد الايام امي خداتها؟ قالت لي لا لا بنتي وراه شي 3 سنين دابا. هنا تزيزنت لساني ما بقاتش قاد يهضر، حسيت بالبروده طلعت ليا مع رجليا وتنمروا عليا. شفت سكينة اللي كانت كتشوف فيا كيفاش هادشي، كيفاش 3 سنين بصح؟ راضية ما قالتش لينا من امتى وهي ولات قطة، ولكن 3 سنين وهي كتلاوح، ما بقيت فاهمه والو. شفت فمي خناته قلت ليها والسلطان عمرو فكر زعما يتزوج؟ قالت لي حلف من بعد السلطانه عمر شي وحده تكون ليها مرا، ودابا سمعت راه مولاي هارون يخلفوه على الحكم. دورت راسي عندها، السمية اللي نطقت بها ما عرفتش علاش دايزه من بالي. قلت ليها شكون هارون؟ قالت لي ولدو الكبير، عنده ولد وبنت، ورده هي الصغيرة يمكن عندها 14 سنة هكاك، وهارون نقول لك بنتي يمكن في العقد ديالو 30. ايوا مشات وخلاتهم كلهم في خبينه مساكن، الله يكون في عونهم. يا ما حاولوا العيالات يطيحوا لا بالسلطان لا بولدو، لكن والو، داك القصر تفنى والفرحه ما بغات ترجع ليه. هي فعلا داكشي اللي قالته بصح وكاين. ايوا قالت لها سكينة ايوا ليهم الله ما يدوم غير وجه الله. طاب الغدا تغدينا وانا عقلي غير طاير، يا ربي كي ندير نتلاقى بالسلطان ونقول ليه مو عايشه، ويقدر ما يتيقش بيا ويقول كذابه، ويقدر يقول شي وحده من دوك اللي بغاو يتلواو عليه. الله يا ربي واش هاد المكتوب كتاب عليا. في البيت اللي عطاتنا خناته قالت لينا انا عطيتكم 2 بيوت وانتم راسكم قاصح. قلت لها لا امي خناته خلينا في بيت واحد حسن له لا يخطيك. قالت لينا والمهم الدار داركم، انا خاص نرجع للمحل اللي بغيتوه راه في الكوزينة، ارتاحوا يلا دوزوا بخير. خرجت امي خناته وخلات لنا البيت اللي عطاتنا كبير وواسع يقدنا ويفوتنا ليه، عنده طلع على واحد المنظر زوين بزاف مقابله معاك غير خضوريه. سكينة ما وقفتش غادية جاية. قلت ليها جلسي راه جبتي ليا الدوخه، انت مالكي فيك طيكوك؟ قالت لي انا اللي بغيت نفهم هاد العقيريشه ديال راضية ما جات فين تكملها حتى ضربات رجليها مع الخشبة الناموسيه. قلت ليها باش تعلمي تسكتي راه كاع اللي كنقولوا كتسمعوا. قالت لي ذكرنا السمن والعسل، بغيت نقول ديك الظريفة ديال راضية. قلت لها بغيتي تقولي زعما كيفاش نشوف السلطان ونهضر معاه ونقول ليه امك عايشه وما ماتت، شوفين كانت هاد 3 سنين والمشكلة ولا تمشى، والله حتى يصيفطوني لقلعه السراغنه لبويا عمر، بالله ما كاين اللي يتيقني. قالت لي ولكن مازال عندك السلسلة اللي عطاتك امو. قلت لها يقدر يقول خونتها ليها، المهم نفكروا من بعد، دابا خصنا نديروا بلاصتنا في الدوار وسط البياعه والشرايه، وديك الساعة يحلاه داكشي اللي كان نيت. من الغد فرشنا قدام محل مي خناته وبدينا في البيع والشراء، كنسمعوا هضره من هنا ومن هنا، ولكن ما همنا سمعت حتى حاجة. كل ليلة كنفكر كيفاش نوصل للسلطان ونسالي هادشي ونتهنى ونرجع. كنتفكر عاوتاني حنانه اللي خاص نمزج دمي بدمها باش تفنى وتهد وترجع بحال ايتها الناس. والله يا ربي انجمه وما داز عليك وباقي يدوز، خليها على الله وصافي. راجعه انا وسكينة ومعنا سلعتنا، امي خناته سبقتنا وحنا تلينا، كانت غربت الشمس جايين ومعنا رزقنا اللي بعنا. دزنا من واحد الطريق حدا واحد العرصه، قلنا نبدلو الطريق وحنا سيمانه باش جينا نفس الطريق سدينا وتجيبنا، علاش لا نكتشفوا طريق اخرى. جايين وكنتفكر واحد الشارف جاي ياخذ المراتو توب وكيحنزز في سكينة بلا حشمه. قالت لي ناري كنت نعطيه بلغتي للراس كون ما مشى. وقفت ودرت سمعت شي حس الغاشي. قلت ليها سمعتي شي حاجة؟ قالت لي لا ما سمعت والو، اتلقاي غير شي مشه دايزه، زيدي لا تخلع امي خناته. دولت راسي وبالي ما هناني، وكملنا على طريقنا بالهضره حتى حسينا بشي حد، داز من ورانا. تلفت دغيا بان ليا بحال الخيال كحل. شفت سكينة قلت لها حسيتي بشي حاجة ياك؟ قالت لي اختي حسيت، زيد اختي دغيا للدار لا يتلقى لينا شي حد. مع درنا كيبانوا لينا 2 رجال واقفين لينا قدام وجهنا كيشوفوا فينا مبسمين. شفت في سكينة وشافت فيا، سمينا راجعين باللور. نطق واحد فيهم بلا ما تحاولوا تهربوا الغزالات، هاد البلاصة ديالنا وحنا مواليها، واللي كيدوز منا وفيها كيكون ديالنا بحالكم نتوما بجوج. دابا ياك جعفر؟ رد عليه دابا نتوما ديالنا انا وخويا، نتوما وشاتكم وسلعتكم. قلت ليه شوف انت لا انت لا هو، بتحية تحيدوا من قدامنا وتخليونا نكملوا طريقنا، يا والله ما يعجبكم حال. قال لينا جعفر بوسلهام سمعتيها شنو قالت؟ قالت لك ما يعجبناش الحال، يمكن ما كتعرفوش شكون حنا ولا فين نتوما، ودابا الزوينة عيني القطة غتعطينا كاع داكشي اللي عندك وتجيو معنا بالخاطر، ولا انت وصاحبتك ما غادي يعجبكم حال. بلع طريقي وكنشوف شنو ندير مع هاد المساخط اللي وقفوا في طريقنا. ومديت لساني وبديت نغوت ونصيح ونطلب العوين. سكينة شافتني كنهلل وكملت معايا التهلال والصياح. تحرك كل واحد فيهم ورا وحده فينا، شادين على فامنا وكيجروا فينا. واخا كنحس براسي كنجر، ولكن بقيت متشبته وشاده على يد سكينه، ما بغيتش نطلقها. وليت كنقول يا ربحه يا ذبحه، المهم ما نخليهاش. خصوصا اللي شاد هذاك جعفر راسو قد السطل. في لحظة كنحس بلي شادني رخف الشدة ديالو عليا، والصوت اللي هبط عليا بحال ما متلج، صوت كنسمعو كيترعدو احاسيسك كلها، كيخليك تجمدي في بلاصتك. قال لي هي غادي تطلقها ولا ما غاديش تطلع عليك الشمس؟ طلقها قلت لك طلقها. طلقات اليد اللي كانت خنقاني وقدرت نفلت منها. اول وحده درت عندها هي سكينه، ما تبان ليا غير حجره هزيتها دمرت بها داك جعفر، خليته كاينين من الدقة اللي عطيته. رجعت للسيد اللي هضر، كيبان ليا كيوكل العصا لهداك البوسلهام، ما توضحتش ليا الشوفه مزيان. بقيت واقفة انا وسكينة مقابلين وكيفاش ربطهم مع الشجرة وهما سخفانين من العصا اللي كلاو. مع الظلام طاح وغير القمره اللي مضويه، ما توضحتش ليا الشوفه مزيان. بدا كيهضر معانا، اللي ميزت هو سنانو اللي كانوا بيضين وعينين كيبريو. صافي قال لنا شنو كديروا جوج بنات في هذا الوقت هنا وفي هذا الطريق؟ واش عارفين هذه الطريق مقطوعة وما خصش ندوزو من هنا؟ قلت ليه ما كناش عارفين هذا الشيء. قال لي هي نتوما ماشي من هنا، حيت ناس الدوار كلشي عارف هاد الطريق خايبة. قلت ليه حنا جداد على الدوار، والله يجازيك بخير حيت نقدتينا وحميتي علينا، كل ما جيتي عاونتينا على من الله شي يكون وقع لينا. قال لنا مرة اخرى حضيو راسكم، زيدوا قدام نوصلكم ونكمل طريقي. قلت ليه بلا ما تعذب راسك. ما خلانيش نكمل هضرتي، جر لينا الحمار وسبقنا في الطريق. بقيت غير كنشوف، كان كيبان طويل وكتافو عراض، تابعينو من اللور بحال الا بانا. نبهته قلت ليها سيدي غير هنا راه قربنا نوصلوا. وقف ودار شاف فيا، واخا حتى هو ما ميزش وجهي مزيان. قال لي غير نعتي ليا فين، انا ما محركش من هنا الا ما رجعتو في امن وامان. نقزت سكينة قالت لي دوز على يدك اليمين، الدار اللي على الشوكة الكبيرة. كملت الطريق وانا كنصف سكينة. علاش تقول ليه؟ قلت ليها ويلي كون كان شي شفار كتوريه باب الدار بالسهل، واش حماقيتي ولا؟ قالت لي سكتي، كون ما هو كون راه هشوره دوك الضبوعه، ديري النية وباتي مع الحية. قلت لها باتي مع الحية باش غدا تصبحي مرويه مفضيه مكملة. وباز لك اختي باز. يلا قربنا الباب تفتح وخرجت امي خناته هازه قنديل في يديها مضويه به. شافتني شفتها انا الاولى سبقت عندها. قلت لها امي خناته تعطلنا عليك. كانت مخلوعه قالت لي الله اكبر بنياتي، اش بغيتو عندي؟ مت بالخلعه، يحسب لي شي حاجة وقعت ليكم. قالت ليها سكينة امي خناته تلقاو لينا الشفاره، كل ماشي هاد السيد هذا مسكين اللي عاونا ووصلنا حتى الباب، على الله شي يكون وقع لينا.